دونك وصلنا في لا ديغنيير بارتي هما ديال لي زيكواسيون اورير. دونك ما غاديش تلقاها في هذاك اللايف الاخراني اللي كنت درت في الكونت ديال البروميير ديال كونت اناستيس لا داكور. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نحاول ندير لهم واحد بتي رابيل داكور. دونك لي زيكواسيون اورير كنشوفوهم جوست في موفمون يونيفورم، موفمون دو روتاسيون يونيفورم. دونك في الموفمون دو روتاسيون يونيفورم داكور. دونك شنو هو ان موفمون دو روتاسيون يونيفورم؟ هو واحد الموفمون اللي كتكون فيه لا فيتاس اونغولير كونستانت، كتكون فيه لا فيتاس اونغولير كونستانت. دونك الموفمون دو روتاسيون هو فاش كيكون عندي، قلنا الحصه اللي فاتت قلنا كيكونوا فيه تو لي بوين عندهم دي تراجيكتوار سيركولير، كيكون عندهم مسارات دائريه اي دو ميم سونتر. دونك الموفمون دو روتاسيون فاش كيكون عندي واحد لو كور كي تورن اوتور دان اكس فيكس، ديما كيكون عندك داك لو كور دايز منه واحد لاكس فيكس، هو داك لو كور il tourne autour de cet axe. دونك في الموفمون دو روتاسيون يونيفورم كتكون عندي لا فيتاس كونستانت، لا فيتاس اونغولير. هاد لا فيتاس اونغولير شفنا الوحده ديالها هي الغاديان بار سكوند داكور. وكاينه واحد لا فيتاس اخرى شفنا الحصه اللي فات هي لا فيتاس لينيير في اللي ديجا كنعرفوها من العام اللي فات ومن الكاتريام بالمتر بار سكوند. قلنا في الموفمون دو روتاسيون يونيفورم كتكون لا فيتاس اونغولير هي اللي كونستانت، لا فيتاس اونغولير داكور. دونك لا فيتاس اونغولير كتكون بالغاديان بار سكوند. شنو هي غاديان بار سكوند؟ مثلا عندي واحد لو كور il tourne avec une vitesse angulaire 3 غاديان بار سكوند، يعني دون شاك سكوند كيبالاي واحد لونغول ديال 3 غاديان. هاد الفيتاس هي كتسمى بالعربيه السرعه الزاويه، يعني اش يعني في شاك كل سكوند شاك سكوند غادير ديفيزي باغ 1 سكوند داكور. يعني بور شاك سكوند لا فيتاس او لونغول بالايي، مثلا عندي واحد لو بوين ام هنايا متفقين، في 1 سكوند لونغول اللي كيبالايي هي 3 غاديان، لاننا كنتعاملوا في هذا الترتيب الغاديان داكور. دوزيام سكوند il بالاي 3 غاديان. دونك هذه هي لا فيتاس اونغولير، يعني بشحال الزاويه اللي كيكسح في الثانيه، البلاياج هي الكسح. دونك هي شحال من زاويه كيكسح في الثانيه. هنايا لا فيتاس لينيير كنقولوا شحال من المترو كيقطع في الثانيه، شحال من المترو كيقطع في الثانيه. دونك الا كان مثلا واحد لو بوين ام لا فيتاس لينيير ديالو هي 20 متر بار سكوند، يعني دون اون سكوند كيقطع ليا فيها 20 متر. دونك هاد لو بوين في 1 سكوند لا ديستونس اللي كيقطع ليا هي 20 متر. دونك هادي هي لا ديفينيسيون المفهوم ديال لا فيتاس لينيير. دونك في الموفمون يونيفورم قلنا اللي كيكون كونستانت اسيدي هو لا فيتاس اونغولير داكور. لا فيتاس لينيير ما كتكونش كونستانت داكور. دونك موفمون دو روتاسيون هو واحد الموفمون كتكون فيه فيتاس كونستانت. لا ريلاسيون اللي شفنا الاولى الحصه اللي فاتت هي تي كتساوي 2 بي سور اوميغا. قلنا هذه كتسمى لا بيريود، هي الدور. شنو هو لا بيريود؟ لا ديفينيسيون ديالو كيبان داكور. لا بيريود هي لا دوغي نيسيسير pour un point M يعني faire un tour complet. Et il y a la durée nécessaire pour un point M qu'il fait un tour complet d'accord. Donc il y a المدة الزمنية اللازمة pour un point M باش يدير دورة كاملة d'accord. Donc un point M فاش كيجيب يعني un tour complet، هذيك لا دوغي اللي كيستغرق راه كتسمى T، كتسمى une période d'accord. Donc هي لا دوغي اللي كيستغرق واحد الجسم باش يدير دورة كاملة un tour complet داكوغ. دونك الحاجه الثانيه اللي شفنا هي لا فريكونس اف كيساوي هي 1 سور تي. دونك الا كان كيساوي 1 سور تي و تي كتساوي 2 بي على اوميغا، دونك هي اوميغا على 2 بي المقلوب ديال هذه. دونك شنو هو التعريف ديال لا فريكونس؟ خصك تكون حافظهم، لا ديفينيسيون ديال لا بيريود ولا ديفينيسيون ديال لا فريكونس داكوغ. لا فريكونس هو لو نومبر دو تور دون اون سكوند، لو نومبر دو تور دون اون سكوند، يعني في ثانيه واحده دون اون باغ اون سكوند ولا دون اون سكوند. دونك خصك تحافظ هاد ديفينيسيون تقدروا تحطو في الامتحان داكوغ، من الكيستيون اللي يقدروا يتحطوا في كيستيون دو كور في ليكزامان. دونك هاد جوج شفناهم كيكونوا جوست في موفمون يونيفورم، كيكونوا جوست في الموفمون دو روتاسيون يونيفورم. دونك باش كتعرف انت في التمارين انا موفمون يونيفورم كيقول لك اما لو كور تورن افيك اون فيتاس اونغولير كونستانت، يعني كونستانت خصك تسطر عليها يعني راه اوميغا كونستانت داكوغ، او لا ما كيقولش كونستانت كيقول لك لو كور تورن افيك اون فيتاس مثلا 3 غاديان بار سكوند. دونك فاش كيقول لك افيك 3 غاديان بار سكوند وكيسكت ما كيقولش كونستانت، راه حتى هذاك الموفمون سي ان موفمون يونيفورم، واخا ما كيقولهاش يعني باغ بعض المرات. دونك هادو جوج حوايج اللي شفنا في الموفمون يونيفورم. الحاجه اللي بقات لينا هي ليكواسيون اورير. ليكواسيون اورير كاينين جوج لي زيكواسيون اورير، كاينه ديال اس داكوغ، كاينه ديال اس
ديال اس دو تي يعني ديال لابسيس كورفيلين، هذا كيتسمى لابسيس كورفيلين، شفنا الحصه اللي فاتت. وهذا كيتسمى تيتا تي كيتسمى لابسيس اونغولير. دونك اللي ما كانوش حاضرين معانا وبغاو يفهموا لابسيس كورفيلين لابسيس اونغولير، لابسيس اونغولير هما بحال اللي قلتي الاحداثيات اللي كنستعملوا في حركه ديال الغوطاسيون. حنا كنا داك العام كنستخدموا اكس و ايغريك، داكوغ، لكن هاد اكس و ايغريك ما خدامينش لينا في الموفمون دو روتاسيون. دونك داكشي علاش مشينا عند هاد لابسيس كورفيلين وهاد لابسيس اونغولير وقلنا لهم عافاكم الا ما درسوا لينا هاد الموفمون دو روتاسيون مزيان، حيت هما اللي كيعطوك واحد الدراسه مزيانه الموفمون دو روتاسيون. دونك كيفاش كنجبدو هاد لابسيس كورفيلين؟ قلنا كناخدو ان بوين دوريجين، داكوغ، و لو بوين موبيل هو ام. دونك لو كور كيدور ليا كيدور كناخدو ان بوين ام وكندرسو الموفمون ديالو. هاد ا كيتسمى لوريجين دي زابسيس كورفيلين، متفقين بحال هاد لو بوين مثلا، و ام هو الموبيل ديالي، داكوغ. دونك و تيتا لا ميم شوز، كناخدو ان فيكتور كوم اوريجين و كناخدو ان يعني ان فيكتور، الفيكتور موبيل هو الفيكتور الثاني. دونك لونغل اونتر او اكس، او اكس هي هادي او اكس، لونغل اونتر او اكس و ام، داكوغ، راه هي لابسيس اونغولير، هي زاويه. لابسيس اونغولير عقل عليه زاويه كتكون بالغاديان. دونك اش قلت لكم الحصه اللي فاتت؟ قلت لكم راه ديما خصك ترد البال، راه كيقول لك في الاول ديال التمرين اون برون لو بوين ام، اون برون مثلا لو بوين ا، متفقين، كوم اوريجين دي زابسيس كورفيلين، كيعطيك يعني الاصل ديال لي زابسيس كورفيلين. وكيجي عاوتاني بالنسبه لتيتا اون برون لو مثلا لاكس او اكس ولا الفيكتور او اكس ولا الفيكتور او ا، بحال جوج راه بحال كوم اوريجين دي زابسيس اونغولير. دونك من هنا غادي يبدا الحساب. دونك حنا ما غاديش يعني اللي ما شافش هادشي يمشي يشوف اللايف اللي فات، داكوغ. دونك ليكواسيون اورير ديال اس دو تي، هاد اس شنو هو؟ اس هو المسافه اونتر ا اي ام. دونك هاد اس كي فاري دو لو طون، اس كي فاري دو لو طون، داكوغ. دونك بويسك il varie لو طون، راه كيشكل ليا اون ايكواسيون اورير، كيشكل ليا داله زمنيه، داكوغ. دونك يعني فاش كنكتبوا اس دو تي يعني ان اس il varie en fonction de t، يعني الا تغير الزمان، مادام ان الزمان كيتغير راه اس غادي يتغير، متفقين. دونك يمكننا نكتبوا اس دو تي على شكل داله زمنيه. هاد الداله كتكون على شكل داله تالفيه، كنقولوا ليها يعني اون فرونسي فونكسيون افين. دونك اس دو تي كنكتبوها على شكل اون فونكسيون افين، داكوغ. كنكتبوا هي في دو تي، في دو تي بلس اس زيرو، داكوغ. تيلكو شنو هي في؟ في هي لا فيتيس دو بوين ام، في هي la vitesse linéaire du point M. D'accord, linéaire du point M. D'accord. Donc واش قلنا هاد الموفمون، هاد لي زيكواسيون اورير فين كاينين جوست في الموفمون دو روتاسيون يونيفورم. دونك هاد الموفمون يونيفورم راه كنت ديجا عرفتي ان اوميغا راه كونستانت. دونك من الحوايج اللي تقدر تجبد منهم في هو العلاقه اللي شفنا في الحصه اللي فات، ان في كتساوي ار فوا اوميغا، داكوغ. بويسك اوميغا كونستونت مثلا قلت لكم غادي ناخذ 3 غاديان، متفقين. يكفي انك تعرف لو غايون. دونك لو غايون هو لا ديستونس اونتر او ام. دونك هذا هو لو غايون، هاد لا ديستونس هادي اللي حتى لهنا هي لو غايون. مثلا عطاك لو غايون هو 10 سنتيمتر، دونك هي 10 سنتيمتر فوا 3 غاديان، 3 غاديان بار سكوند، متفقين. خاصك تحولها د سنتيمتر لمتر، دونك غادي تضربو في 10 لا بويسونس موان 2 فوا 3 غاديان اكسيتيرا وتكمل تخرج لك لا فيتيس متر بار سكوند. دونك انت راه ردت البال لا فيتيس عندك كونستانت اونغولير. دونك هاد لا ريلاسيون جبد لك في. تقدر تبداو دوطخ فاسون، داكوغ. دونك هادي هي استوس. دونك اس زيرو اش كيتسمى؟ اس زيرو هو لابسيس، ردت البال على اس زيرو غادي تهز فيه. هاد اس زيرو كيتسمى لابسيس كورفيلين ا لانستون تي تيكال زيرو. يعني اش؟ يعني في لانستون تي تيكال زيرو، يعني ماشي في لا بوزيسيون دوريجين، متفقين. مثلا اس زيرو راه ماشي يعني كيعني زيرو، متفقين. اس زيرو شنو كيعني؟ اس زيرو هو لابسيس ديال لو بوين ام، لابسيس ديال لو بوين ام اللي تي ديالو كيساوي زيرو، متفقين. يعني لو بوين اللي كيكون هو لوريجين دي طون، هو اصل التواريخ، داكوغ. دونك مثلا شنو يعطيك في ليكزيرسيس؟ غادي يعطيك واحد لونجسترومون فيه لي بوين مثلا ام زيرو، ام واحد، ام جوج، وغادي يقول لك اسيدي ان لو بوين ام دو هو لوريجين دي طون. غادي تمشي نتايا في ليكزيرسيس غادي تلصق لهاد ام دو تي كتساوي زيرو. يعني اش؟ يعني اس زيرو ديال من؟ هاد اس زيرو اللي كتقلب عليه ديال من؟ ديال ام دو، ماشي ديال ام زيرو.
دونك ما تمشيش عافاك وتصيد ودير ليا اس زيرو هي اس ديال ام زيرو. متفقين؟ دونك قلنا في الاول كيعطيك لوريجين ديال لي زابسيس كورفيلين، كيعطي لك غالبا فشي بلاصه. متفقين؟ غالبا كيكون بحال هكا. متفقين؟ دونك هو في هاد الحاله هو ا لو بوين ا. دونك حنا خدينا ا في ليكزومبل. دونك مثلا خدينا يعني ا هو ام زيرو. دونك غادي يقول لك مثلا في ليكزيرسيس on prend m0 هو l'origine des abscisses curvilides، هو l'origine des abscisses curvilides، l'origine des S des abscisses curvilides. داكور؟ يعني اش يعني اس ديال ام زيرو، اس ديال ام زيرو هي اش هي زيرو. داكور؟ انت بغيتي اس زيرو اللي كاين في ليكواسيون اوغير، كيفاش غتجبدو؟ اس زيرو ديال ان بوين، اس زيرو قلنا راه هو ديال لو بوين ام دو، حيت قالوا اليوم في ليكزيرسيس ان ام دو هو لوريجين دي طون. دونك غنديرو اش كيفاش كنكتبو لابسيس كورفيلين؟ نكتب هنايا كيفاش كنكتبو لابسيس كورفيلين. قلنا لابسيس كورفيلين كنكتبو بحال هكا، اس كتساوي لو بوين دوريجين هو خديناه هو ام زيرو، كنكتبو لوريجين هو ام زيرو. متفقين؟ ولو بوين اللي كيهمني دابا اللي قلنا هو لوريجين دو طون هو ام دو. متفقين؟ كنجي نشوف لا ديستونس اونتر ام زيرو و ام دو، كنشوف لا ديستونس اونتر ام زيرو و ام دو. داكوغ؟ مثلا لا ديستونس اونتر ام زيرو و ام ان هي 1 سنتيمتر، ام زيرو و ام ان هي 1 سنتيمتر. داكوغ؟ و بين ام واحد و ام جوج هي حتى هي 1 سنتيمتر. داكوغ؟ هي 1 سنتيمتر. دونك الا بغيتي لا ديستونس ام زيرو ام دو راه غادي تجمع هادي زائد هادي، دونك ام زيرو ام دو غتلقى فيها 2 سنتيمتر. دونك غتجي في ليكواسيون اوغير غدير لي اس دو تي هادي هي اس زيرو. داكوغ؟ دونك جيسبيغ تكون بانت. دونك الا ما بانتش غير عاود اللايف، دونك غادي نشرحها بعجاله. دونك هما كيجي عندك في ليكزيرسيس كيقول لك اسيدي اون برون مثلا ام 2 هو لوريجين دي طون، يعني هاد ام 2 هو اللي خصني نقلب ليه على لابسيس كورفيلين ديالو. ولابسيس كورفيلين قلنا كنحطو لوريجين هنايا. شكون هو لوريجين؟ قبيله خدينا هو ا، دابا قالوا لي مثلا في اكزيرسيس اخر لوريجين هو ام 0. وهنا كناخذ لو بوين اللي بغيت نحسب ليه لابسيس كورفيلين اللي هو قلنا ام 2. متفقين؟ وكنجي كنقلب على المسافه بين ام 0 و ام 2. متفقين؟ كناخذ من ام 0 ل ام 1. متفقين؟ وكنعاود ثاني من ام 1 ل ام 2 تو سامبلومون. دونك هاد المسافه هادي ام 1 ام 0 ام 2 كتساوي هي ام 0 ام 1 زائد ام 1 ام 2 كتساوي 2 سنتيمتر. غتحولها بطبيعة الحال ضروري تحولها للمتر، 2 في 10 أس ناقص 2 متر. دونك ليكواسيون اوغيغ اسيدي اس دو تي هي اش هي مثلا ديك الفيتاس اللي لقينا فيها مثلا 0.3 متر بار سكوند. ما غاديش نكتبو متر بار سكوند، غادي نديرو فوا تي بلوس 2 في 10 أس ناقص 2. داكوغ؟ دونك راه بحالي خدامين في التمارين، راه بحالي خدامين في التمرين، بحالي خدامين في اكزيرسيس، واخا باقي ما دخلت لاسيري ولكن بحالي خدامين في اكزيرسيس. دونك هذه الطريقه الاولى. يعني اش الطريقه الاولى شنو كيعطيك اونغيسترومون، كيعطيوك لي بوين ام 0 ام 1 ام 2 ام 3. دونك عول على هاد البروميير كا. متفقين؟ وعول على دوزيام كا. شنو هو لو دوزيام كا؟ دوزيام كا هو غادي يعطيك ان غراف، غيعطيك لو بروف ليكزامان يعطيك ان غراف. داكوغ؟ دونك غادي يعطيك قلنا اس حنا كنرسمو الداله اس اون فونكسيون دو تي. داكوغ؟ قلنا هادي سيت اون فونكسيون افين كتكتب على شكل ا اكس بلس بي. دونك اللي ما عقلش اللي بغى يتفكر شنو هي فونكسيون افين، فونكسيون افين اسيدي قلنا هي y كتساوي ا اكس بلس بي، ا اكس بلس بي. كيفاش كنا كنرسموها؟ كنديرو هنا y داكوغ هنا x. يعني فاش كنقول y اون فونكسيون دو x، y اون فونكسيون دو x يعني y كاين في لوردوني في محور الاراتب و x في الافاصيل. دونك عقل عليها فاش كيقول لك y اون فونكسيون دو x راه y في لوردوني و x في لي زابسيس. داكوغ؟ دونك هادي راه ساهله تقول لي ويلي راه عرفنا هادشي. انا ما غاديش نقول لك y اون فونكسيون دو x، غادي نقول لك s اون فونكسيون دو t. يعني شكون هو اللي في لاكس دي زابسيس وشكون هو في لاكس. دونك شكون هو اللي في لاكس فاش كنقولوا s en fonction de t، s en fonction de t. داكوغ؟ راه داك الاول اللي سابق هو اللي كيكون في y، وداك الثاني اللي كيكون كنقولوا اون فونكسيون راه هو اللي كيكون في لاكس دي زيكس. داكوغ؟ دونك بغينا نديرو المماثله بين هادي وبين هادي. داكوغ؟ مزيان. دونك هنايا هاد الداله فونكسيون افين هذا هو المنحنى ديال لا كورب. دونك بي هو هذا، دونك هذا هو بي. داكوغ؟ كنجبدو من هنا كيتسمى لوردوني ا لوريجين، هذا هو بي. دونك الا بغيتي تجبد بي
يعني il suffit تشوف هاد لا فالور اللي كاينه هنايا. دونك بالنسبه ل A ساهل، A هو الكوفيسيون ديريكتور معامل موجه. دونك شنو كدير ليه؟ A كيساوي هو دلتا إيكغيك على دلتا إكس، دلتا إكس. يعني غناخد جوج لي بوان باش نحسبو، ناخد جوج لي بوان داكوغ، ناخد بوان من هنايا وناخد بوان من هنايا داكوغ. نقدر ناخد هادي، ولكن انا غنفهمك باش تفهمها بصفة عامة باش تشدها مزيان. دونك ناخد جوج لي بوان، نسمي لو بوان الاولاني هو ان، لو بوان ان، لو بوان الثاني هو دو داكوغ. دونك اش يعني هاد لو بوان هذا عنده إيكغيك دو، هادي إيكغيك دو، وهاد هادي غتكون هي إيكغيك ان داكوغ. لا عفوا، ها هي إيكغيك ان، هي هادي إيكغيك ان داكوغ. بالنسبة لي زيكس عندك هادي هي إكس واحد وهادي هي إكس دو داكوغ. دونك هنايا شنو كنديرو إيكغيك دو في الفوق عندي دلتا إيكغيك، كنديرو إيكغيك دو موان إيكغيك ان، وبالنسبة لتحت عندي دلتا إكس كنديرو إكس دو موان إكس ان. غتقول لي أستاذ إلا قلبتيهم واش عندي مشكل؟ ما عندكش مشكل، إلا قلبتيهم راه ما عندكش مشكل. يعني إلا قلبتيهم ولا درتي إيكغيك ان موان إيكغيك دو، خاصك تقلب حتى لتحت دير عاوتاني إكس واحد ناقص إكس جوج، راه ما عندكش مشكل إلا قلبتيهم، هي المهم خاصك تقلب حتى لتحت. دونك غنطبقو هادشي على هادشي اللي عندي هنايا داكوغ. دونك عندي هنايا اون فونكسيون افين داكوغ. دونك اش قلنا اش كتساوي اس دو تي؟ اس دو تي، اس دو تي كتساوي هي في، كتساوي هي في دو تي بلس اس، عفوا كتساوي بلس اس زيرو. دونك شكون اللي كيمثل ليا بي في هاد ليكواسيون اللي كتساوي ا اكس بلس بي؟ ا اكس بلس بي، بي هو اس زيرو. دونك هما كيعطيني اون كورب بحال هكا داكوغ، كيقول لي جبد لي ليكواسيون اوغير دابخي سيت كورب داكوغ. دونك اس زيرو هو بي، دونك اس زيرو غتجبدو من هنا. هاد البوان هو اللي كيعطيك لا فالور ديال اس زيرو. ورد البال الوحدات الا كان هنا بالسنتيمتر خاصك تحط لا فالور اس زيرو، مثلا لقيتي مثلا هنايا بالسنتيمتر، انا عطيتك هنايا القالب لانك تقدر تنسى هاد القضيه. ولقيتي مثلا كانت هنا 10، غادي دير 10 سنتيمتر وتحولها لمتر، هي 10 فوا 10 لا بيسونس موان 2 متر داكوغ. دونك اش قلنا باش نحددو هاد في؟ شنو هي في؟ في هي ا. دونك في راه كتمثل لي لو كوفيسيون ديريكتور. دونك في غادي تبدا من هنا. دونك في اش غتكتب ليه؟ غتكتب ليه في ليكزامان اون ا في ايتيغال دلتا اس، ولا بتكتب ليه اون ا. دونك دابخي لو غراف في يعني représente le coefficient directeur. غتكتب ليه دابخي لو غراف في représente le coefficient directeur. Donc v est égal delta s, d'accord, delta s sur delta t, sur delta t. Donc كتساوي هي s2 moins s1 d'accord sur t2 moins t1. Donc غتاخد جوج لي بوين داكوغ. بوين الاولاني هذا 2 هذا 1 داكوغ. هادي اس2 غتاخد لا فالور ديالها تحطها هنايا داكوغ. هنا اس1 غتاخد لا فالور ديالها تحطها حتى هي هنايا موان تي2 sur t1. وانت لقيتي يعني لا فيتيس غتلقاها بالمتر باغ سكوند، وغتحط لا فالور ديالها هنايا بو اس 0 غتلقاها هنايا. دونك لا ميم شوز بالنسبه لتيتا. تيتا حتى هي راه ساهله، ليكواسيون ديالها تيتا تي كيفاش كنكتبوها؟ دونك هي كتكون حتى هي فيها تي داكوغ. دونك هنايا تيتا هنا بالغاديان داكوغ. اس قبيله اس ليكواسيون ديال اس درنا فيها في تي بلس اس زيرو. هنا لا فيتاس اون متر باغ سكوند هي باش تعقل، رتب على هاد لاستوس. دونك هنا اس بالمتر، لابسيس كورفيلين قلنا بالمتر داكوغ. لا فيتاس بالمتر باغ سكوند، وهاد اس زيرو حتى هي راه بطبيعة الحال بالمتر. لا ميم شوز عندك هنا تيتا بالغاديان. شنو كنديرو هنا؟ كنديرو لا فيتاس اونغولير. لا فيتاس اونغولير عقل عليها بالغاديان باغ سكوند. دونك هادي بالمتر، لا فيتاس بالمتر باغ سكوند، هادي تيتا بالغاديان، هادي بالغاديان باغ سكوند، وهنايا كنديرو تيتا زيرو. دونك لا ميم شوز تيتا غادي تشوف الزاوية. قلنا ام دو قبيلة هي اللي فيها تي كتساوي زيرو، متفقين؟ غادي تشوف الزاوية بينها بين هاد لاكس او اكس. الا كان لاكس او اكس هو لوريجين، دونك هادي هي تيتا زيرو من لاكس او اكس حتى لو بوان ام دو. دونك تيتا زيرو كوريسبون ام دو. تيتا زيرو راه هي ديال لو بوان ام دو، حيت هو اللي قالوا لي لوريجين ديال الطون. او اوميغا راه عطاها ليك في التمرين، راه قال لك ان لا كور يتورن افيك اون فيتاس كونستانت. الا ما عطاكش اوميغا غادي يعطيك غراف بحال هكا، غادي يقول لك جبد منه اوميغا، و اوميغا لا ميم شوز حتى هي تبدا بالمعامل موجه. غدير لها هي دلتا تيتا على دلتا تي، وغدير تيتا 2 موان تيتا 1 سور تي 2 موان تي 1. صلاه على النبي.
ولا عطاك مثلا يقدر يعطيك اوميغا تقدر تجبدها عاود ثاني تجبدها من هنايا، غتحسب بلا فيتاس انستونطاني ولا فيتاس موين اللي عجبك. دونك هادشي بالنسبه هو كمل الكور. دونك دابا غادي نبداو في واحد لا سيري. دونك نشوف لي كومونتير واش سا مارش، يعني واش مزيان، واش كاين شي مشكل ولا ما كاينش. يلا الى مزيان ندوزو لا سيري، الى مزيان ندوزو لا سيري واش داكشي مزيان. الى مزيان ندوزو لا سيري يلا الناس ديال البروميير باك. بغينا هاد العطلة نفرقو على الكونترول الاول. يلا بغينا هاد العطلة ندخلو ناس اخرين، ندخلو فيرسيون جديدة، فيرسيون 1.1 شي حاجة. داكوغ بغينا مورا العطلة ان شاء الله ندخلو فيرسيون جديدة، ميزاجور جديد. يلا مزيان. يلا دونك نبداو واحد ليكزيرسيس واخا اللي جا شويه هادشي صعيب حيت كنزرب لان اللايف فيه ساعه. كنحط حدايا المكانه وكنشوف كل مره واش شحال باقي تقريبا 35 دقيقه. داكوغ دونك باش كنزرب باش نحاولوا نستافدوا مزيان باش تكون الاستفاده ماكسيموم. متفقين باش نستافدوا مزيان. كيفاش كدير ديك المسافه بين نقطه او اخرى. دونك المسافه كتحسبها بالمسطره. غنديروا واحد ليكزيرسيس المسافه كنحسبها بالمسطره. مثلا هي المسطره نشوفوا ليكزيرسيس الاخراني لا سير تبارك الله. راه غادي الا خدمتيها راه راسك يبدا يسخن عليك. كتحسبها بالمسطره. داكو كتحسبها بالمسطره اونتر لي بوين هادي وهذا. مثلا بديت تحسب لا ديستونس ام 0 ام 2 بديت تحسب لا ديستونس ام 0 ام 2. شنو هي اش قلت لكم لا ديستونس ام 0 ام 2 هي اش هي ام 0 ام 1 بلس ام 1 ام 2. دونك غتحسب هذه هي الاولى بلس غادي تزيدها ام 1 ام 2. داكوغ بيتي عاوتاني من ام 0 ل ام 3 راه غتحسبها ام 0 ام 1 بلس ام 1 ام 2 بلس ام 2 ام 3. يلا دونك ما عرفتش نبدا بهاد ليكزيرسيس ولا نبدا باكزيرسيس اخر. دابا شرحنا ليكواسيون غير هاد ليكزيرسيس تقريبا ديال الامتحان. هذا ديال الامتحان راه كان هو رقم 12. دونك غنخليه لكم تصوبوه حتى من بعد. داكوغ دونك راه راجع ليكواسيون اوغيغ بين حنا نستافدو مزيان نشوفو شي حاجه اخرى. داكوغ اللايف ما غاديش يتسجل. يلا بقى شاد معايا سميتو. يلا جو ديزاكتيف لي كومونتير. يلا الناس 37 ما عندي ما نقول. الله الا نتوما اللي كاينين يلا ان شاء الله 18 في الكونترول الاول ان شاء الله 18 الفوق. يلا كملوا بخاف من هاد السيريات. دونك اش قال لي في هاد ليكزيرسيس واخا هاد ليكزيرسيس في شكل ولكن ماشي مشكل. حنا اللي جا بسم الله ليكزيرسيس اللي جا بسم الله كنعرفوش ديك. دونك اش قال لي في هاد ليكزيرسيس قال لك اسيدي لي ماس سي كونتر اي لو كرونو فوتوغرافي. متفقين كرونو فوتوغرافي يعني كنبقاو كنصورو متفقين مع يعني اون بري اون يعني افيك لا بريز دي فوتو après مثلا une durée. d'accord donc la durée اللي كياخدو هنايا هي 40 ملي سكوند. d'accord donc لي ماس سي كونتر الى كرونو فوتوغرافي دون رو دو بيسيكليت دو لو كادر اي مانتوني ايموبيل. دونك خدينا هنايا واحد لاغو دو لو كادر اي مانتوني ايموبيل. on a collé une pastille jaune sur un rayon. دونك خدينا واحد الباستيل جون مثلا واحد الصاقه صفراء لصقنا شي تما شي لعيبه صفراء. داكور entre deux prises de vue consécutives égale à 40 millisecondes. دونك خدينا مثلا اون بيسيكليت. داكور ودرنا فيها واحد الباستيل جون واحد اللعيبه صفراء. هنا رسمتها لكم بالاحمر باش تبان لكم. داكور جو سي با واش كتبان ولا لا. ليماج كيبانش عندي انايا هادشي واضح مزيان ما عرفتش علاش. كيبان لكم مزيان. دونك هاد لي بوين هادو حمرين. داكوغ خدينا وحده. دونك هذيك لاغو فاش غادي تدور غادي تعطيني دي بوزيسيون تعطيني دي زونجسترومون تعطيني دي زونجسترومون. داكوغ دونك فاش تعطيني دي زونجسترومون بغيت نسجلهم. داكوغ دونك يعني لا بوزيسيون اونتر شاك اونجسترومون يعني هذيك لا عجله فاش كدور يعني في الاول هكا بادير. دونك هادي لا بوزيسيون الاولى ديالها مثلا هي ام 0. داكوغ هذيك لاغو فاش بادور في هاد لو سونس فاش بادور
بروميير انجسترومون يعني بتحرك بواحد لا ديستونس بتكون في لا بوزيسيون ام 1 ابري 40 ملي سكوند. ابري 40 ملي سكوند الاولانيه ام 0 غتكون في ام 1 متفقين. ابري 40 ملي سكوند الثانيه بتكون في ام 2. ابري 40 ملي سكوند الثالثه بتكون في ام 3 وهكا حتى بتعطيني هاد لا تراجيكتوار سيركولير. دونك ما عليناش، المهم اللي كيهمني هو ان هاد تراجيكتوار سيركولير ولا لا ديوري اونتر جوج لي زونجسترومون هي 40 ملي سكوند 40 ملي سكوند. قال لك كاركتيريزي لو موفمون دو لا رو، يعني صنف لي هاد لو موفمون ديال لا رو. دونك هو سولني على لو موفمون ديال لا رو ماشي ديال لو بوين ام. خصنا نحطو البال هنايا لو موفمون ديال لا رو. دونك فاش كنقولو لو موفمون ديال ان كور، فاش كنقولو ان موفمون ديال ان كور اللي داز هو اللي شفنا نيت حنايا فهاد هو اللي شفنا نيت فهاد الدرس. شفنا موفمون دو روتاسيون دان كور سوليد. داكوغ. بالنسبه للاجسام كنقولوا موفمون دو روتاسيون. بالنسبه للنقاط كنقولوا موفمون سيركولير. داكوغ. طلب هاد القضيه هي باش تعثر على الاستاذ. دونك كنقولوا بالنسبه للاجسام كنقولوا موفمون دو روتاسيون دان سوليد تو دان داكس. بالنسبه لي بوين كنقولوا موفمون سيركولير. دونك الموفمون دو روتاسيون غنقولوا سي ان موفمون، ما قاليش عليه جوابك، سي ان موفمون دو روتاسيون اوتور دان اكس فيكس تو سامبلومون. هذه هي لا ريبونس ديال كيستيون 1. سي ان موفمون دو روتاسيون. Le mouvement de la roue est un mouvement de rotation autour d'un axe fixe delta. Ou l'axe qui passe par le centre de la roue. Donc, question 2, قالك déterminer la vitesse angulaire oméga. D'accord, on a la question شوية في شكل ما شفناش بحالها في الكور. دونك قالك déterminer la vitesse oméga. دونك شنو عندي هنايا؟ عطاني هنا واحد لونجسترومون تقريبا. نشوفو شحال لي بوين اللي عندي هنايا. لي بوين اللي عندي هنايا عندي لو بوين الاول، هذا هو نفترض هذا هو ام 0 مثلا، هذا لو بوين هذا. دونك شحال من بوين عندي هنايا؟ داكوغ. نشوفو شحال من دوغي عندي. قالوا لي ان اونتر دوغي و دوغي هي شحال عندي 40 ملي سكوند. دونك شحال من دوغي عندي؟ دونك عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. دونك عندك 12 طو. عندك 12 طو. الا عقلتو على طو اللي كنا كنديرو داك العام، طو هي لا دوغي اونتر جوج ديال لي بوزيسيون ولا جوج ديال لي انجسترومون. داكوغ. دونك هذاك ديك سميتها المصوره اللي كتصور لك ابري 40 ملي سكوند. دونك ابري 40 ملي سكوند كيكون الام في واحد لا بوزيسيون واحده اخرى. داكوغ. دونك عندك هنايا 12 طو. هذاك لو بوين باش كيرجع لا ميم بوزيسيون كيدوز 12 طو. داكوغ. دونك شحال باش نحسبوا شنو هي اوميغا؟ لا فيتيس اونغولير. لا فيتيس اونغولير هي دلتا تيتا سور دلتا تي. هادي شفناها في الكور. هادي لا فيتيس موين. متفقين؟ لا فيتيس موين. داكوغ. دونك هاد الموفمون سي ان موفمون دو روتاسيون. داكوغ. سي ان موفمون دو روتاسيون يونيفورم. لا فيتيس راه كونستانت راه باينه. داكوغ. دونك عندك اوميغا كتساوي هي دلتا تيتا شفناها في الكور سور دلتا تي هي مثلا تيتا فينال موان تيتا انيسيال على دلتا تي. داكوغ. دونك الا بغيت تعرف لا فيتيس موين يكفي تعرف يعني لونغل بالايي. تعرف لونغل بالايي ديفيزي بار لا دوغي يعني نيسيسير بور بالايي سيت اونغل. كتشوف الزاويه اللي كسحتي. داكوغ. كتقسم على المده الزمنيه اللي استغرقتي باش تكسح ديك الزاويه. دونك هذاك لو بوين ام تبع معايا مزيان عافاك. لو بوين ام بدا بهاد لا بوزيسيون ورجع لها لا ميم بوزيسيون. دونك شحال لونغل بالايي؟ بدا من لا بوزيسيون. هاد لا بوزيسيون هادي سميوها ام 0 ورجع لا ميم بوزيسيون. دونك شحال الزاويه اللي كسح؟ شحال ديك لونغل ديال تيتا اللي كسح؟ هذيك لونغل تيتا هي تيتا فينال موان تيتا انيسيال. متفقين؟ هادي عرفناها كاملين على تي فينال موان تي انيسيال. تيتا انيسيال عرفناها شحال في الاول زيرو مازال ما كسح ليا والو، ولكن ابخي ان تور شحال كيكسح ليا ان بوين في ان تور؟ كيكسح ليا 2 بي. داكوغ. دونك لونغل بالايي هي 2 بي. داكوغ. دونك هاد لونغل بالايي هي 2 بي. داكوغ. دونك لونغل بالايي 2 بي. وقلنا شحال كي لو بوين ام باش يرجع ليا لا ميم بوزيسيون شحال دار ليا من طو؟ دار ليا 12 طو. دار ليا 12 طو. دونك كيفاش غتعرفها؟ غادي تشوف شحال عندك هنايا من طو. داكوغ. دونك حسبنا هنا شحال من طو لقينا 12 طو. داكوغ. دونك 12 طو عندك 12 طو اللي هي 12 مضروبة في 40 ملي سكوند اللي هي 40 في 10 لا بيسونس موان 3. داكوغ. وعندي الفوق 2 بي. دونك هادي هي لا تكنيك باش تجبد لا فيتيس اونغولير. دونك هاد الاكزيرسيس راه ما
يعني سبيسيال ماشي كيسيون نورمال عادية ايفيدون كتحط كي بحال لي زيكزيرسيس كيف العادة. المهم احنا عرفنا كيفاش كنديرو ليها. داكوغ دونك اوميغا غادي نديرو دو بي دونك هي جوج بي ديفيزي بار 40. اللي مكيعرفش كالكولاتريس نسيت تعلم معايا. دونك هي قلنا 12 فوا 40 10 لا بيسونس موان 3. دونك خرجت لينا. دونك فاش كتخرج لك هنايا باس دي كتخرج لك بحال هكا اكريتور سميتو فيها الكسر كدير ليها اس دي. دونك اوميغا لقينا فيها هي 13.0 تقريبا 9 غاديان بار سكوند. دونك هادي هي اوميغا. كنخرجو لاننا نحتاجو للحساب في ليكويسيون الاخرين. اش قالك في لا كيسيون 2 قالك في لا كيسيون 3 يا سيدي calculer la vitesse linéaire d'un point M à sa périphérique. قالك calculer la vitesse ديال داكشي. شوف حنا فاش خدمنا بام يعني هادشي اللي غاديين بيه راه مزيان. لا كيسيون الثالثه شنو قالك calculer la vitesse linéaire في ديال واحد لو بلون كينتمي للبيريفيريك يعني كينتمي لهاد المحيط هذا داكوغ ديال العجله. داكوغ دونك في كنعرفو ان في كتساوي هي اش هي ار فوا اوميغا. هي لا ريلاسيون راه مهمه بزاف هاد في فوا ار اوميغا و اس كتساوي ار فوا تيتا. هاد جوج مهمين هادو خصك تكون حافظهم بحال بسم الله. داكوغ دونك كنعرفو ان في كتساوي هي ار فوا اوميغا. داكوغ دونك في عندنا اوميغا قلنا هي 13.09. نشوفو ار واش عطاو لنا. ما عطاوناش ار عطاونا لو ديامتر دو لاغو. الديامتر ديال لاغو هو 50 سنتيمتر. دونك لو ديامتر راه كيساوي هو الدوبل ديال لو غايون. دونك ار اش كتساوي هي دي سور 2 هي دي سور 2 فوا اوميغا. دونك ابليكاسيون نيميريك دونك هي 50 سنتيمتر داك الديامتر نضربوه في 10 أس ناقص 2 باش نحولوه لمتر. داكوغ ديفيزي بار 2 فوا 13.09 غاديان. وانت لقيتي لا فيتاس لينيير متفقين. هي 50 في 10 أس ناقص 2 فوا 13.09 ديفيزي بار 2 كتساوي هي 3.27 متر بار سكوند. ما تنساش الوحدات الله يرضي عليك ما تنساش الوحدات. قلنا ما بغيناش نهبطو على 18 ان شاء الله 20 بغيناش نهبطو على 18 في هذا الامتحان الاول. دونك quatrièmement قال لك اسيدي calculer la période déterminer la période de rotation de la roue. déterminer la période قلنا شنو هي لا غولاسيون اللي شفنا قبيله ديال لا بيريود ديال تي كتساوي 2 بي على اوميغا tout simplement. دونك غادي لي 2 بي ديفيزي على 13.09. داكوغ دونك بلا ما نحسبها كاينه الطريقه الاولى هذه اللي شفنا في الدرس ياك. كاينه هاد الطريقه نحسبوها بالطريقه نشوفو. والطريقه اللي قلت لكم قبيله هي 0.47 قلت 48 تقريبا 48 سكوند. ما تنساش الوحدات 48 سكوند. اش قلنا هاد لاغو شحال استغرقت هاد لو بوين ام باش يجيب هاد الدوره كامله شحال من طو. تقدر دير ليها الدوزيام ميثود استغرق 12 طو. دونك تي تكتب ليه هي 12 طو 12 طو. داكوغ دونك 12 طو اللي هي 12 في 40 ملي سكوند 40 في 10 أس ناقص 3. داكوغ دونك هي 12 ضربة في 40 في 10 أس ناقص 3 تكون تقريبا قريبة ليها. دونك رجعتنا لا ميم شونج 0.48 داكشي زاز لوز. يلا اون باس على ليكزيرسيس نيميرو 2. شحال باقي؟ يبقى فيا الحال الا ما خدمناش التمارين بزاف. باقي 23 دقيقة يلا. دونك لو طومبور ديال ماشين ا لافي اكزيرسيس نيميرو 2. قالك اسيدي واحد لا ماشين ا لافي عطاونا ديك اللعيبه اللي كتكون في لا ماشين ا لافي كدور هما راسمينها لينا كاع. قالك لو طومبور ديال ماشين ا لافي ا لافي لو لانج ايت ان سيلندر دو 40 سنتيمتر. المهم عنده ان سيلندر دو 40 سنتيمتر دو ديامتر. عطاني لو ديامتر كيساوي 2 ار. تبان ان لو ديامتر كيساوي 2 ار وماشي هو ار ما عطانيش ار. دونك او مومون دو ليسوراج il tourne فاش كتكون ليسوراج شنو ليسوراج هو التنشاف واقيلا ياك هو التنشاف. دونك فاش كتكون كتصبن il tourne avec autour de son axe à 800 tours par minute. مزيان نعطيوني هاد 800 tours par minute. دونك راه باينه لا كيسيون شنو غيسولك باينه شنو غادي يسولني غادي يقول لي حولها لراديان بار سكوند. دونك كيسيون اشنو قال
قال لك اسيدي بعدا هاد يعني اش فاش قال لك il tourne avec une vitesse قال لك هاد لا ماشين ا لافي ولا هاد لو طومبور il tourne avec une vitesse 800 tours par minute يعني اش يعني لا فيتيس راه كونستونت يعني اش يعني ان لا موفمون سي ان موفمون دو روتاسيون يونيفورم عرفت دابا انا ما قالكش كونستونت ولكن قال لك il tourne avec une vitesse يعني راه كونستونت دونك هنايا لا بروميير كيسيون قال لك كالكولي لا سيغي غادي نلوحها لكم ان شاء الله فاش نسالي اللايف غنلوحها لكم باش تخدمها دونك قال لك الكيسيون الاولى قال لك كالكولي لا فيتيس اون تور بار سكوند قال لك حولها اول حاجه للتور بار سكوند هذه الكيسيون الاولى داكوغ عاود حولها لغاديان بار سكوند مزيان ملي دار معايا هاد القضيه مزيان علاش مزيان هاد القضيه قال لي حولها لتور بار سكوند باش نفهم كل حاجه منين جات دونك ان تور شحال كيساوي ان تور دوره كامله ان بوين فاش كيجيب دوره كامله قلنا شحال كتساوي هي دو بي داكوغ دوره كامله ان بوين فاش كيجيب دوره كامله هي دو بي فاش كيجيب نص دوره هي بي داكوغ دونك ان تور ايتيكال دو بي تقريبا هو كيوافق دو بي اون غاديان داكوغ دونك نتايا الا ما كانتش عندك كالكولاتريس راه دو بي كيساوي بي هو 3.14 دونك هي 3.14 داكوغ وعندك هنا اون مينوت ما غاديش نحتاجوها في هاد الاولانيه داكوغ اون مينوت راه هي 60 سكوند هي 60 لا غادي نحتاجوها في هاد الاولى هي 60 سكوند داكوغ دونك اون مينوت هي 60 سكوند دونك انا عندي اج اوميغا كتساوي هي 800 تور باغ مينوت قال لك اسيدي حولها لتور باغ سكوند يعني هاد التور ما تقيسوش داكوغ هاد التور قال لك اسيدي ما تقيسوش حول لي هاد المينوت للسكوند دونك كنعرفوا اشنو هي 800 تور باغ مينوت هي 800 تور ديفيزي باغ اون مينوت 800 تور هي 800 تور ديفيزي باغ اون مينوت لان 800 راه ديال التور ماشي ديال المينوت راه ديالها هو واحد دونك يعني هاد لوكور شحال كيدور لك باغ اون مينوت 800 تور باغ اون مينوت و اون مينوت قلنا شحال فيها 60 سكوند بحال واحد قال لي هذاك النهار 66 سكوند قال لك مينوت فيها 66 سكوند عرفتي دونك 600 تور ديفيزي باغ 60 سكوند شي سيمانه وانا كنضحك غير بوحدي كنحمق دونك 800 تور ديفيزي باغ 60 دونك حولنا ان مينوت فيها 60 سكوند دونك غادي نحسبوها نديرو لهم خاطرهم حنايا ما 800 ديفيزي باغ 60 دونك هي 13 اوميغا كتساوي 13,33 تور باغ سكوند داكوغ دونك هادي لا بروميير ريبونس دونك هو كيوجدك هاد الاستاذ اللي حط هاد التمرين كيوجدك باش تحول من تور باغ مينوت لان هو في الامتحان شنو يعطيك الاستاذ غادي يعطيك لا فيتاس بالتور باغ مينوت وغادي يقول لك اسيدي حولها لغاديان باغ سكوند هذا هو لا كيسيون اللي حط لك الاستاذ ماشي هادي دونك هاد الاستاذ غير وجدنا لا كيستيون متفقين اللي حط سميتو يعني غادي داكشي بالتدريج دونك هنايا غادي يقول لك في الامتحان حول ليا ضروري غادي يحط لك هادي من تور باغ مينوت يقول لك حولها غاديان باغ سكوند دونك حنا غنمشي معاك بالخشيبات غادي نعاودها من الاول اوميغا كتساوي هي 800 تور باغ مينوت داكوغ من بعد تكتبها بحال هكا كتبها ما عنده الاستاذ ما يقول لك باغ اون مينوت بشويه عليك اسيدي دونك يعني اش 800 تور قلنا 800 تور شحال فيه دو بي دونك هاد التور غتولي هي دو بي مضروبه في دو بي لان قلنا واحد تور فيه دو بي داكوغ دونك 800 تور راه هي 800 مضروبه في جوج داكوغ ديفيزي باغ اون مينوت يعني بلا نحولها للسكوند اون مينوت فيها 60 سكوند يعني ديفيزي باغ 60 دونك بخلاصه شنو غادي دير الا عطاك التور باغ مينوت كضرب في دو بي وتقسم على 60 الا تلفتي الا نسيتي المهم انت دائما خدم عقلك انا مكنبغيش نحفظك داكوغ دائما عندك التور راه هو دو بي انت كضربو في دو بي 800 تور يعني 800 مضروبه في دو بي و اون مينوت شحال فيها 60 و التور شحال فيه دو بي يعني راه ضرب في الفوق في جوج بي وتقسم على 60 دونك غتعطيك اوميغا بالغاديان باغ سكوند هي 800 مضروبه في 2 شيفت بي شيفت بي ديفيزي باغ 60 ويلي قال لك مينوت فيها 60 سكوند 75 غاديان باغ سكوند كون عرفت شكون هو داك اللي قالها واش كاين قالها وتخبى دونك هي 83 83,77 غاديان باغ سكوند دونك عقلي عليها
عقل على هاد النويطة هادي. إلا عطاك من tour par minute يعني multiplie par 2 بي on divise par 60. بقينا كضرب في هاد 2 بي وكتقسم على 60 مزيان. لا كيسيون الثانية قالك اسيدي كالكولي لا فيتاس في مكيبانش، قالك كالكولي لا فيتاس في دان بوان ان دو لا بيريفيريك. دونك راه باينة دابا انت راك شديتي معايا هاد اللعيبة هادي باش كيقول لي كالكولي واحد لا فيتاس لينيير كتفكر مباشرة في ار فوا اوميغا، و ار قلنا هي دي سيغ دو، وحنا عطاونا دي في الاول، و اوميغا راه خصها تكون بالغاديان بار سكوند. داكوغ دونك دي هي 46 سنتيمتر ديفيزي بار دو، دونك هي 46 مضروبة في 10 أس ناقص جوج ديفيزي بار دو، ومضروبة في داكشي اللي لقينا 83.77. دونك إلا حسبتي متنساش ديرها بالمتر بار سكوند و تأونكادريها. داكوغ نايس. دونك اكزيرسيس نيميرو 3 تال دابا مزيان، تال دابا مزيان الخوت، يلا تال دابا مزيان. اكزيرسيس نيميرو 3 نشوفو هاد اكزيرسيس نيميرو 3 شنو قال. شوفو هاد اكزيرسيس نيميرو 3 شنو قال. واخا نشوفو هاد اكزيرسيس نيميرو 3 حنا بينا ندوزو على الاكزيرسيس كاملين. شوف شحال باقي لي من باقي 15 مينوت. واخا 15 مينوت غندوز واحد الاكزيرسيس اخر شويه صعيب، شويه صعيب. غندوز واحد الاكزيرسيس شويه صعيب. هذا في شكل هذا الاكزيرسيس في شكل 15 مينوت غنعطيها ليه نيشان، فهمتي؟ ان شاء الله نحاول نجيبوها نيشان في 15 مينوت. يلا الخوت يلا الله يعطيكم الصحة نتوما اللي كاينين. 32 الله يلا نتوما اللي كاينين ان شاء الله. 18 ما نهبطوش عليها. خلي بنادم يبقى ناعس، خلي بنادم يبقى ناعس في العطلة. العطلة راه ماشي ديال النعاس. انا دابا شديت العطلة، نورمالمون نتوما كتشدوا عطلة كل سيمين، انا ما شديتش العطلة راني خدام معاكم، كاين ماشي مشكل. لا اللايف ما غاديش يتسجل، غير بقاي اللايف ما غاديش يتسجل. يلا غير بقاي. داكوغ دونك ليكزيرسيس فينال. هاد ليكزيرسيس بشكل المهم كيصدمكم غادي نحيدوه علينا، ما تخافوش. اي حاجه مع بروف انس. شفتو داك الفيديو داك اللي كياكل الطق، داك الفيديو اللي كياكل الطق الفرد الاول، داكشي اللي غادي نديرو حنا الفرد الاول. دونك اش كيقول ليكزيرسيس؟ يلا نبداو باش نجيبوها في ربع ساعه نيشان. دونك ليكزيرسيس نيميرو 4 هذا يقدر يتحط هو في ليكزامان. المهم الا حطوا لكم لو سال راه يتحط. شي واحد استاذ ما بغاش فيه، الا بغا فيكم راه ما غاديش ما يحط لكم، ما يراجعوش معكم، ما يحط لكم، حيت فيه واحد الحاجه اللي هي جديده ما كايناش في الكور. دونك شنو واش فيه هاد ليكزيرسيس؟ قال لك تي لي ساتيليت دوبسيرفاسيون دو لا تير. المهم اكزيرسيس 3 تراجعوا ليه ان شاء الله. دونك لا بيريود دو روتاسيون دو لا تير، لا بيريود دو روتاسيون دو لا تير autour rayon de la Terre هو 6380 مزيان كيلومتر. autour de l'axe des épaules dans la référence géostérique est 68164 secondes. قال لك اودي لا بيريود ديال لا تير autour de ses pôles هي 68164 24 ساعة. لا بيريود ديال يعني لا روتاسيون دو لا تير autour de elle-même ولا autour de l'axe de rotation qui passe par ses pôles راه هي 24 ساعة. 24 ساعة حولها للثانية. داكوغ هي هاد لونومبر غضربها في 3600 تعطيك هاد لونومبر. داكوغ دونك قالك كيسيون 1 كالكولي لا فالور دو سا فيتيس دان بوين سيتوي. هادي هي لا كيسيون اللي يعني مشكله. الا فهمتي هاد لا كيسيون صافي. دونك تبع معايا غادي نجبد ورقه جديده، ندير ورقه جديده حيد عليك هاد الورقه، ندير ورقه تكون بيضاء باش تحيد المشكل ديال هاد ليكزيرسيس. لان كاين اللي كيحطو خصوصا سيونس مات، سيونس مات لا سيونس اكس كاين اللي كاين. دونك قال لك كالكولي لا فيتيس لينيير. لا كيسيون شنو هي؟ لا كيسيون هو كالكول دو لا فيتيس لينيير ديال ان بوين ام. فين هاد لو بوين ام؟ لو بوين ام الاولاني قال لك لو بوين كاين كي سو تروف سور ليكواتور اللي كيتواجد على خط الاستواء. ليكواتور متفقين؟ لو بوين الثاني هو اللي كيتواجد على 60 درجة شمالا من خط الاستواء. متفقين؟ شمالا اللي كاين في الجهة الشمالية à une altitude de 60 degrés nord. D'accord. والثاني ou la position le point الثالث à une altitude de 60 degrés 60 degrés sud. دونك تبع معايا مزيان وحنا غادي نفهموا مزيان كيفاش غادي نجبدوا هاد لا فيتيس لينيير ديال ان بوين. يعني كاين في هاد لي 3 بوزيسيون. لا بروميير بوزيسيون ديال ليكواتور، هذه هي الكره الارضيه، هذا هو ليكواتور، هذا هو خط الاستواء. داكوغ
دونك قبل ما تجبد لا فيتاس، لا فيتاس بعدا باش تجبدها شنو الغولاسيون غادي تخدم، شنو الغولاسيون غادي تخدم؟ لا فورماسيون اللي غادي نقدروا نخدموا هنايا هي في كتساوي هي ار فوا اوميغا. لا فيتاس اللي لا يعني اللي نقدروا نخدموا هنايا هي ار فوا اوميغا، ار فوا اوميغا. داكوغ، هي ار فوا اوميغا. داكوغ، وباش تجبد هاد في خاصك ار وخاصك اوميغا. المشكله في هاد ليكزيرسيس في هاد لا كيسيون هي ار، اوميغا باقي ما عندناش، يعني تبعوا معايا، اوميغا باقي ما عندناش. دونك المشكله كاينه في هاد ار، عقلوا عليها، هي اللي فيها المشكل. دونك اوميغا غنجبدها بويسك عندنا الموفمون ديال لا تيغ سي ان موفمون دو روتاسيون يونيفورم، عنده اون بيريود. قلنا البيريود فين كتكون عندك لا بيريود في ان موفمون دو روتاسيون يونيفورم. دونك ملي لا تيغ عندها اون بيريود، دونك سي ان موفمون دو روتاسيون يونيفورم. دونك كنعرفوا ان اوميغا او ان تي كتساوي هي دو بي على اوميغا. داكوغ، دونك الا بغيت تجبد اوميغا، اوميغا راه هي هادي تمشي للفوق وهادي تنزل لتحت، غتولي هي دو بي سور تي. داكوغ، دونك عندك هي دو بي ديفيزي باغ ديك المدة اللي عطاني هي 86164، وانت جبتي اوميغا. داكوغ، هادي هي اوميغا غادي نحسبوها ان شاء الله، خليوها هنايا. المشكلة عندي في ار شمن ار غادي ناخدو، واش الغيون دو لا تيغ؟ دونك التلامذ فين كيتصيدو كيديرو الغيون دو لا تيغ. دونك خاطئ، علاش؟ لي عاطيك هو ثلاث لي بوزيسيون، وانت عاطيك ثلاث لي بوزيسيون. وحده هنايا قال لك هنايا في واحد لو بوين ام كاين في ليكواتور، كيتواجد في ليكواتور. داكوغ، هادو هما لي بول، لاكس دي بول. قال لك عندنا لو بوين ام كاين في ليكواتور، ثاني كاين في واحد لا بوزيسيون ام في 60 درجة، في 60 درجة في لالتيتود 60 درجة، متفقين؟ في لالتيتود 60 دوغري في الجهة الشمالية نور، متفقين؟ ولو بوين الثالث ام 3، متفقين؟ نسميو هذا ام 1 ام 2 ام 3، كاين ب 60 درجة، متفقين؟ 60 درجة بارابور ا ليكواتور. دونك هاد لونغل هذا بارابور ا ليكواتور هو ديك 60 درجة اللي هي 60 درجة الأولى، متفقين؟ وهاد لونغل هذا بارابور ا ليكواتور هي 60 درجة بارابور ا ليكواتور، متفقين؟ يعني اللي كاينة في لو سود. دونك هاد لونغل هذا كنسميوه لومبدا، كيتسمى لومبدا، كنسميوه لومبدا، لونغل لومبدا. داكوغ، دونك فين هو ار اللي قلتي لنا أستاذ؟ فين هو ار اللي قلتي لنا أستاذ هنايا؟ علاش مغاديش ناخدو غيون دو لا تيغ؟ دونك نتايا راه كتحسب ماشي ان بوين، يعني كاين هنايا كنحسبو ان بوين جينيرال، يعني ان بوين يعني في توت لي كا. الا في هاد لو كا في ليكواتور هاد لو غايون غادي يكون هو غايون تاع التيغ، انت تفهم علاش. دونك قبل ما تبدا في هاد ليكزيرسيس بطبيعة الحال حط هاد لا غولاسيون في كتساوي هي ار فوا اوميغا. داكوغ، وترسم الشكل. دونك هاد لو بوين ام شناهيو الموفمون ديالو؟ فين هو لاكس دو روتاسيون دو لا تيغ؟ هو هذا، لاكس دو روتاسيون هو هذا. دونك لا تيغ كدور هكا. داكوغ، دونك الموفمون ام كيدور عنده هاد الموفمون سيركولير هكا كيدور. داكوغ، دونك التراجيكتوار ديالو هي هادي، والغيون ديال لو بوين ام هو هذا اللي كنقلبو عليه، هو هذا اللي كنقلبو، هو ار. غنسميه انا ار صغيرة، غنسميه ار صغيرة. دونك في كتساوي هي ار صغيرة في اوميغا. دونك ار هو هذا. دونك نتايا خاصك ترسم تراجيكتوار سيركولير باش تلقى هاد ار. دونك ار في هاد لوكا بصفة عامة، يعني هاد هو الشكل العام باش تلقى ديك ار. داكوغ، دونك بصفة عامة نعاود نرسم الشكل هنايا. دونك لو بوين ام عندي واحد لو بوين ام فاش كدور لا تيغ، هادوك لو بوين ام كيدير ليا هاد التراجيكتوار سيركولير. هاد لا ديستونس هادي هي لو غايون ار، متفقين؟ حيت هذا هو السونتر ديال التراجيكتوار سيركولير، هو لو بوين ام وهادي هي ار. دونك هاد لا ديستونس شنو غتكون؟ هاد لا ديستونس هادي، هاد لا ديستونس هادي هي اونتر لو سونتر لو بوين ام، هادي هي لو غايون دو لا تيغ. داكوغ، وهاد لونغل هادي قلنا هي لالتيتود، لا لاتيتود عفوا، لا لاتيتود هي الزاوية اللي كيدير ان بوين مع خط الاستواء مع داك ليكواتور. داكوغ، مع ليكواتور، هذا هو ليكواتور. داكوغ، دونك غناخد واحد المثلث، المثلث اللي غناخدو هو هذا. متفقين؟ غندير ليه ازاحة، داكوغ، غندير ليه ازاحة، هذا هو المثلث ديالي. هادي هي ار، هادي هي ار تي غايون دو لا تيغ، وهادي هي لومبدا اللي كيدير ليا. يعني علاش كناخد هاد الحالة العامة؟ باش اي زاوية عطاني التمرين، اي زاوية ولا اي بوزيسيون نجبد داك الغايون، نجبد لا فيتيس لينيير. متفقين؟ دونك خاصك تفهم ضروري الشكل، تحت لا بوزيسيون ام، لا بوين ام، ترسم لي لا تراجيكتوار سيركولير، ترسم لي الغايون اللي كتقلب عليه، ها هو الغايون اللي كنقلبو عليه هو هذا، ماشي ار تي. داكوغ، ترسم ار تي وتجبد المثلث، صيفطو لجهة اخرى باش يجيك ساهل. متفقين؟ ها هو المثلث ديالك. دونك هاد لومبدا، هاد الزاوية هادي
اللومبدا هي اللي كيدير، هذا هو ليكواتور داكوغ. هاد اللومبدا هي اللي كيدير هاد لونغل مع الغايون، ليكواتور مع الغايون داكوغ. دونك اللومبدا تكون هي هادي داكوغ. دونك غادي نخدمو هنا دوك العلاقات المثلثيه. دونك هنايا عندنا ار، وعندنا هذا هو ليبوتينوس، الوتر هو ار تي، الوتر هو ار تي. دونك لونكل ديالي هي هادي. دونك ار اشنو كيمثل ليا، واش المحاذي ولا المقابل؟ ار كيمثل ليا المحاذي يعني لادجاسون. دونك عندي غنديرو كوسينوس. دونك كوسينوس لومبدا كيساوي ار لادجاسون اللي هو ار على ار تي داكوغ. دونك كتجبدها هاد المثلث. دونك كوسينوس تيتا كيساوي المحاذي على الوتر اللي هو لادجاسون على ليبوتينوس. دونك حنا كنقلبو على ار غادي نعزلوها. دونك ار كتساوي هي هادي في هادي. دونك هي ار فوا ار تي غيون دو لا تيغ فوا كوسينوس لومبدا. صافي صاوبتي هادي تهنيتي متفقين. دونك ار كتساوي ار تي في كوسينوس لومبدا. دونك في كتساوي قلنا هي ار فوا اوميغا كتساوي هي ار تي غيون دو لا تيغ فوا كوسينوس لومبدا فوا اوميغا. دونك دابا غادي نطبقو على الحالات بثلاثه. فاش كيكون لو بوين ان في ليكواتور شحال كتكون ديك الزاويه، شحال كتكون ديك الزاويه لومبدا؟ هاد الزاويه لومبدا هادي هي لومبدا، ها هي لومبدا. هادو متفقين. هاد ام لو بوين ام غادي يكون هكا، غادي يكون منطبق متفقين. دونك هاد البوين ام ما غاديش تكون عندي هاد الزاويه، تكون عندي الزاويه زيرو. دونك فاش كيكون لو بوين ام في ليكواتور لومبدا ايتيكال زيرو. دونك اليكواتور غادي نحاول نزرب لان مبقاش الوقت. تيتا لومبدا ايتيكال زيرو داكوغ. دونك في كتساوي هي ار تي متفقين فوا كوسينوس لومبدا اللي هي كوسينوس زيرو داكوغ فوا اوميغا. دونك اوميغا ما حسبناهاش، قلنا هي دو بي شيفت بي ديفيزي بار 86 164. غنسجلها فشي بلاصه. شوف خرجت لنا في 10 بس ناقص 5. غنسجلها في هادي داكوغ. دونك عندي هي 6400 ولا 6380 كيلومتر فوا كوسينوس صفر هو 1 كيلومتر، 1 فوا اوميغا اللي لقينا. دونك غادي نحاول نحسبوها دغيا. دونك هي 6380 في 10 أس 3 كيلومتر حولناها نضربها في هاد لا فالور اللي سجلت هنايا في في اوميغا. دونك هي شحال؟ دونك في بلا ما نسجلها. دونك في كتساوي هي 465 فاصلة تقريبا 24 فاصلة 27 23 فاصلة 24 متر بار سكوند. لا بوزيسيون ديال البوان الثاني عندك في غادي تقول ليه à une altitude, à une latitude 60 degrés nord. دابا مشينا للبوزيسيون الثانيه ديال لاتيتود داكوغ 60 دوغري نور. دونك غادي لي في كتساوي هي ار تي كوسينوس لومبدا فوا اوميغا هي 6380 في 10 أس 3 فوا كوسينوس 60 دوغري فوا اوميغا. ماشي بالضرورة تحول راديان. الا كانت الدرجة هنايا، الا كان الكوسينوس ماشي بالضرورة تحول راديان، عقل عليها متفقين. كنحولو الراديان الا كانت ثيتا بوحدها. الا كان لابسيس اونغولير غادي نعاود نشرح لكم كيفاش كنحولو من الدوغري للراديان. دونك الا كانت كوسينوس ماشي مشكل، الا خليتيها بالدرجة ماشي مشكل. دونك هي ردت البال هي عندك انا عندي مشكل غادي يكون، لا ما عنديش مشكل. دونك ردت البال هاني رديت البال مزيان هاد الخطأ اللي كنت غادي ندير. دونك هنايا الكالكولاتريس بالغاديان. دونك الا جيت نكتب هنا 60 كوسينوس 60. شوف دابا نعاود العملية ولكن هاد المرة ماشي مشكل. دونك 6380 في 10 أس 3 نضربها في كوسينوس. في الأول درنا كوسينوس واحد ما يعني ما كانش عندي مشكل، ولكن دابا إلا درت هنا كوسينوس 60 مضروبة في أوميغا اللي هي سجلنا في ألفا سجلنا في هاد سميتو غادي يخرج لي حساب غلط متفقين. خرجت لي هي نيجاتيف غلط. الفيتاس ما غاديش تخرج نيجاتيف، خاصها تخرج بوزيتيف. دونك علاش؟ حيت هنايا الكالكولاتريس بالغاديان خصني نحولها للدرجة. دونك غادي نحولها للدرجة ندير ليها 3 ونعاود نكليكي على تساوي غتخرج ليا موجبة داكوغ. دونك هي 232 متر بار سكوند دونك ردت البال كالكولاتريس ما رديت ليهاش البال انا في الاول داكوغ. دونك ردتو ليها البال خاصها تكون بالدوغري هنايا لان عطاوك هو 60 درجة. وبالنسبة للثانية قالك الاتيتود 60 دوغري نور. دونك على حساب نتا شنو بغيتي. شوف عندك هنايا هاد 60 درجة تقريبا هي تقريبا هاد 60 درجة شحال زدنا هنايا باش نوصلو ل 60 درجة داكوغ. دونك اما نديرو 60 درجة ولا ناقص 60 درجة داكوغ. دونك هاد 60 درجة بوزيسيون نور. دونك هنا غنشوفو شحال زدنا. هنا زدنا بي
داكوغ. دونك هنا زدنا بي، دونك عندي هي 360، 360 نقص منها 60، دونك هي 300 درجة. دونك هي كوسينوس ديال 360. دونك هاد لونغل هادي، هاد لونغل ديال هادي من هنا حتى لهنايا راه هي 300 دوغري. داكوغ. كيفاش جبدتها؟ عندي من هنا حتى لهنا 60 دوغري، من هنا حتى هنا 60 دوغري. داكوغ. دونك من هنا حتى لهنا راه هي 300 دوغري. دونك كيفاش جبت هاد لونغل؟ قلنا هنايا الزاوية كاملة ديال الساخن هي 360 درجة، 360 درجة. دونك لونغل عندي من هنا منين كيبدا لومبدا كيبدا من ام من ام ان، كيبدا من هاد لاكس. داكوغ. من هنا كيبدا الزيرو. دونك الا بدينا من هنا حتى لهاد لا بوزيسيون هادي هي لونغل ديال ام 3. دونك باش تلقى هاد لونغل هادي ديال 60 دوغري راه دير 360 موان 60 موان 60 بطبيعة الحال. المهم هي في كتساوي 683 10 لا بويسونس 3 فوا كوسينوس ديال 300. دونك الا بغينا نديروها بالغاديان، الا بغينا نديروها بالغاديان تقريبا شحال 60 درجة، 60 درجة بغيت نحولها للراديان 60 دوغري. هاد الطريقة كنديرها انايا، نحولها للراديان 4 كتساوي بالراديان بي سيغ 3. دونك هي دو بي، نقدر ندير ليها مثلا هي دو بي موان بي سيغ 3 موان بي سيغ 3 هي 5 بي سيغ 3، اولا دير ليه كوسينوس ديال 5 بي سيغ 3. داكوغ. دونك علاش؟ حيت لومبدا راه كتبدا من هنا، من هنا. دونك لونغل فين كاين لو بوين ديالي؟ كاين لو بوين ديالي هنايا. دونك غير تبع معايا عافاك، لونغل ديالي بدا من هنا. داكوغ. دونك هاد لونغل ديالي هو اللي بغيت انايا. داكوغ. دونك هاد لونغل هو 5 بي سيغ 3 اولا 300 دوغري. داكوغ. هو 300 دوغري. داكوغ. دونك اما دير 360 ناقص 60 و